الجيش الملكي ما كيضحكش، من 1985 وهو كيتسنى هذا النهار هذا. الحلم دور الابطال كيقرب اكثر من اي وقت. واش ربح كان صدفة ولا بعبقريه الوسط ميدان المهندس حريمات؟ خلونا نهضروا على ليلة سقوط نادي نهضة بركان. الجيش الملكي اليوم كان كله مزيان، ولكن خليونا نوقفوا عند الفخامة ديال محمد ربيع حريمات، احسن لاعب ارتكاز كاين في البطولة وكاين حتى في l'Afrique هاد 3 سنين الاخرى. حريمات باختصار هو الرادار ديال ال terrain. الا كان المنافس فوضوي، حريمات هو اللي كينظم اللعب. الا كان ال rythme هابط، حريمات هو اللي كيطلع ال rythme. الا كانت فرقه ما قادراش تصنع، حريمات هو اللي كيصنع البيوت. خلونا نشوفوا الارقام: 6 ديال الباسات ناجحة من اصل 6 ديال الكره، اكثر لاعب كيسترجع الكره في الماتش ب10 ديال الكواري، لاعب كيعرف كيفاش يوقف في ال terrain ما يلقاوش ليه الحل. الا مشى الجيش حتى دا دور ابطال افريقيا هذا العام هذا من بعد سنين طويلة ما داهاش، تاكدوا بان حريمات هو الموتور الاساسي في هذا الانجاز هذا. ما تنساش تكومونتي، تابونا.